قطع طيري. الشيب الحالي رح توقع بيدي. امي؟ عدروب الحب بس مين؟ فرقتهم المسافات. حيوانات كيف تركتوها تعرف؟ وجمعتهم صرخة وجع. انت دايما ضدي، ما في شيء من اللي بعمله بيعجبك. مين؟ فؤاد؟ مش رح اقضي عمري هربانة. الشيخ خليل؟ ما بدي اعرف شيء عنه. وأشرقت الشمس كل تنين وثلاثة والأحد حلقتين 8:30 المساء على LBCR.